مرت العلاقات المصرية الإيرانية ربما بمحطات كثيرة. المحطة اللي انقطعت فيها العلاقات المصرية الإيرانية كلنا عارفينها بعد ما الرئيس الأسبق محمد أنور السادات استضاف شاه إيران المعزول محمد رضا بهلوي في مصر بعدما رفضت دولا كثيرة استضافة الشاه بعد خروجه من الأراضي الإيرانية، وظلت العلاقات مقطوعة. في عهد الرئيس السابق محمد حسني مبارك كانت هناك مطالبات حثيثة بعودة العلاقات مرة أخرى مع الجانب الإيراني، ولكن عندما عادت العلاقات مع الرئيس محمد مرسي كانت هناك علامات استفهام. هناك من يرى أن إيران هي قوة صاعدة في منطقة الشرق الأقصى ولا بد من مصر أن تستفيد من خبرتها التكنولوجية، وهناك من يرى أن التقارب مع إيران سيدخل مصر في دائرة التشيع، وأن مصر سنية. ما حدث بالأمس أمام منزل القائم بأعمال السفير الإيراني ربما يوضح هذه الأزمة، وربما أيضا ما حدث في مؤتمر جامعة الأزهر يوضح هذه الأزمة. كانت هناك تظاهرات من جانب قوى سلفية رافضة للتقارب المصري الإيراني، رافضة لتسيير خط ركاب ما بين مصر وطهران، رافضة لما يعرف بالسياح الإيرانيين الذين توافدوا على مصر. الصدام اللي حصل امبارح لابد أن نلقي عليه بعض الضوء، لأن دي علامة استفهام حول طبيعة هذا التقارب. هل إذا كان هناك تقاربا مع الجانب الإيراني هل هذا الأمر سيفيد مصر أم سيضر مصر؟ هل تستطيع مصر أن هي تأخذ من إيران ما تريد منها وتترك ما لا تريده، ولا لو فتحنا علاقتنا مع إيران هنبقى شيعة؟ سؤال مهم. إذا كان هناك توافد للسياح الإيرانيين على الجانب المصري وهناك رغبة من الجانب الإيراني بأن تكون هناك علاقات، هل هذا الأمر سيدخل مصر بالفعل في دائرة التشيع؟ رحبوا معايا بضيوفنا النهاردة ربما نلقي من خلالهم الضوء على هذه الأزمة المصرية الإيرانية. معنا على الهواء مباشرة الشيخ عبد الحليم العزمي رئيس تحرير مجلة الإسلام وطن المتحدثة باسم الطريقة العزمية. أهلا وسهلا. أهلا بك شيخ عبد الحليم. ومعنا أيضا الأستاذ هشام كمال المتحدث باسم الجبهة السلفية. أهلا بك. أهلا بحضرتك مصطفى. أبدأ بحضرتك يا شيخ عبد الحليم. بداية، إذا حدث تقارب مع الجانب الإيراني من وجهة نظرك هل هذا الأمر سيضر بالعلاقات المصرية الإيرانية؟ هل هذا الأمر سيدخل مصر في دائرة التشيع أم أننا ممكن أن نستفيد بالخبرات التكنولوجية من إيران ونقيم يعني زي ما بيقولوا توازن استراتيجي ما بيننا وما بين إيران زي ما بنقيم بيننا وما بين تركيا، حتى على الأقل يكون ورقة ضغط على الجانب الأمريكي ما يبقاش لنا تبعية كاملة بالجانب الأمريكي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أحييك وأحيي الضيف والسادة المشاهدين. الحقيقة العلاقات الدولية تقوم على المصالح المتبادلة. مصر وإيران التاريخ بيقول إن هم قوتين أصحاب حضارة في المنطقة. إيران دايما تؤثر في الشرق الإسلامي ومصر تؤثر في الغرب الإسلامي. شمال أفريقيا يتأثر كثيرا بمصر وشرق العالم الإسلامي يتأثر بإيران. المنطقة الوسط ما بين مصر وإيران هي منطقة الشام، أحيانا تنجذب ناحية إيران وأحيانا تنجذب ناحية مصر، هكذا يقول التاريخ. صحيح. لكن هاتان قوتان فاعلتان لهما حضارة ولهما تاريخ، ولا يمكن أن تتقزم مصر أمام إيران حتى نصرخ ليل نهار من علاقة قائمة على مصالح. الحقيقة أنه نفس الأمور اللي بيشكى منها اليوم من إيران كانت تحدث أيام الشاه، ولم نسمع صوت لإنسان أيام الشاه يخرج ويعترض على وجود علاقات. اليوم الأصوات تعلو وتطالب بعدم وجود هذه العلاقات. لماذا؟ يقولون هم شيعة وهم خطر علينا ونحن نخاف من المد الشيعي. طبعا الذي يخاف هو الأضعف وليس الأقوى. لكن نقول إن مصر بأزهرها وبسنيتها
وبقوتها وبتاريخها وبشعبها وحضارتها لا يمكن أن تخترق. الاستعمار جاء إلى مصر على اختلاف أنواعه وأصنافه وخرج متأثرا بمصر ولم يؤثر في مصر. مصر لا يؤثر فيها أحد. لذلك نحن نقول الذين سمعناهم يرفضوا هذه العلاقة يقولون أنهم يسبون الصحابة ويسبون أمهات المؤمنين، ولذلك لا نريد هذه العلاقة. طيب ما بالكم بالدول التي تسب الرسول وليس الصحابة ونقيم معها علاقات وتقيم معها علاقات؟ فما بالكم بالدول التي أصلا لا تعترف بوجود الإسلام، لا تعترف بالإسلام كدين؟ لماذا لم تعترضوا على وجود علاقات مع هذه الدول؟ هذا الأمر يناقش في المجامع الفقهية، في المجامع العلمية. يكون هناك الأزهر بمكانته وبدوره العظيم يستطيع أن يجتمع بمراجع هؤلاء ويصلوا إلى كلمة سواء في هذه القضية. لكن العلاقات الاقتصادية والعلاقات هذه لها أمور أخرى ليست هذا هو مجالها. شكرا. يعني اشكر حضرتك، وفكرتك واضحه جدا ومركزه جدا. اتمنى برضه الاستاذ هشام يبقى برضه معانا في نفس السياق. الشيخ عبد الحليم قال نقطه مهمه، ان التقارب الدبلوماسي لا يعني ان يكون هناك تقارب في الفكر او المذهب، وربما علل او وضح كلامه بنقطه مهمه جدا، ان احنا بنقيم علاقه مع دوله الفاتيكان مثلا، مع امريكا، مع اوروبا. لماذا لم يعترض التيار السلفي على هؤلاء واعترض مع كوبا مثلا، وهي دولة شيوعية مثلا، شيوعية أنا بتكلم في يعني الصين؟ لماذا لم يعترض التيار السلفي على هذه العلاقات واعترض فقط على الجانب الإيراني؟ طيب الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن بعد. احنا عندنا إشكالية في التعميم. تمام. التعميم يقال التيار السلفي، التيار السلفي يا جماعة ده 50 تيار دلوقتي موجودين في مصر سلفيين. عندنا إشكالية تانية أيضا في تعميم الأفكار. إنه يقال رفض العلاقات، لا يا جماعة الموضوع مش كده. أنا لابد إن احنا نقر عدة قواعد. ولعل أول قاعدة أبدأ بنقطة اتفاق أن العلاقات الدولية بين الدول لابد أن تصاغ في صيغة المصالح والمترتبة على مصالح الدول دي اقتصادية وسياسية وغيرها. تمام. احنا في الجبهة السلفية، أنا أتكلم عن الجبهة السلفية، فكرنا من ناحية الأمور ديت لا مانع عندنا من إقامة علاقات مع أمريكا، مع الاتحاد السوفيتي، مع الفاتيكان، مع إذا كانت هذه العلاقات تأتي بمصالح لهذه البلد على المجال السياسي والاقتصادي والاجتماعي وجميع المناحي. عظيم. في نفس الوقت نحن نلوم بعض القنوات الإعلامية أو بعض من ينقل عنا أفكارنا أو كلامنا أننا لا نتكلم عن الجانب الآخر. بالعكس، إحنا لما جينا اتكلمنا في أكتر من مكان، أنا شخصيا اتكلمت في أكتر من مكان، قلت يا جماعة إحنا بنقول بعد الثورة على وجه الخصوص لابد أن تكون علاقتنا مع أمريكا علاقة الند بالند وليست علاقة التابع للمتبوع. عظيم. تمام. وبالتالي ده بنصوغ وجه جديد من العلاقة. اعمل علاقة مع أمريكا، إيه المشكلة؟ اعمل علاقة مع كذا مع غير، ولكن لابد أن تكون هناك أساسيات لهذه العلاقة. أظن ما فيش في ده اختلاف لأي حاجة. والأصل في هذا الأساس أو في هذه الأساسات أن تكون مصلحة هذه البلد التي ننتمي لترابها فوق مصلحة البلد الأخرى، أو على الأقل ما أجنيه أكثر مما أعطيه، أو على الأقل خالص أقل القليل يبقى مصالح متبادلة. ادي وخد. حلو. تمام. طيب ايه المشكلة بقى؟ إيران لها خصوصية زي ما أمريكا لها خصوصية. تمام. خصوصية أمريكا في إيه؟ أمريكا لا تتعامل معنا إلا من منطلق لابد أن أكون تابعا، لابد أن تخترقني، لابد أن تكون قراراتي من عندها، لابد أن تكون هناك معونة تضغط بها علي. الاتحاد الأوروبي يتعامل بنفس الصيغة. عشان كده جم في الفترة اللي فاتت قال لك إحنا بنهدد بمنع المعونات وبمنع النقود على لم يحدث 1 2 3. ونحن نرفض ذلك رفضا قاطعا. إذا كانت علاقتنا بالاتحاد الأوروبي تكون علاقة الند بند. وبالتالي خصوصية إيران، ما هي خصوصية إيران؟ خصوصية إيران تكون من أن المنهج الأيديولوجي لدولة إيران الحالية فيما بعد ما يسمى بالثورة الإسلامية الإيرانية هي دولة أيديولوجية بامتياز، وهي دولة ثيوقراطية بامتياز. منهجها منهج الإمامة، وكذا يقول دستورها في المادة الثانية من الدستور أنه منهج الإمامة. تمام. منهج الإمامة. فبالتالي هذا المنهج الذي نحن نخالفه عقديا لابد أن نعلم مع من نتعامل، ديت محكمة. النقطة الثانية، هذا النظام نظام قمعي بالدرجة الأولى، قمع شعبه، يقمع أهل السنة في الأحواز. هناك ما يقارب 50 أو 54 كنيس في طهران لليهود، ولا يوجد مسجد واحد من مساجد أهل السنة هناك على أعواد المشانق كل يوم في الأحواز. هتقول لي بقى ده داخل إيران، خلينا في الدول الأخرى. النظام الإيراني
لا يؤمن إلا بتصدير الثورة الإيرانية. ومش بقول فكر الثورة في حد ذاته، فكر الثورة موجود عند الناس كلها، ولكن الأيديولوجية في حد ذاتها لابد أن يصاحب العلاقات مد شيعي. ما هو المد الشيعي؟ أنه يحاول أن يصدر أفكاره الشيعية الاثنى عشرية الجعفرية إلى الدول الأخرى. أنا بقول من هذا المنطلق إحنا مش خايفين. المنهج السني منهج استطاع أن يقاوم كل أعدائه على مدار القرون الماضية. بل جاء هنا الشيعة الإسماعيلية متمثلين في العبيديين. طب إيه الخوف من ما يعرف بالتشيع؟ اللي هم بيسموهم فاطميين نسبة إلى فاطمة الزهراء زورا وبهتانا. فجم العبيديين وقعدوا هنا عدة قرون ولم يستطيعوا أن يغيروا، بل أنشأوا الأزهر لنشر مذهبهم، وأبى الأزهر إلا أن يكون سنيا، وأبى الأزهر إلا أن ينشر الخير في مصر. حتى دور الأزهر الحالي هو دور رفض المد الشيعي. ولما جاء أعتقد الرئيس أحمدي نجاد هنا حصل إملاء من شيخ الأزهر، وده موقف يحسب لشيخ الأزهر، موقف إيجابي جدا، أنه لا بد أن تصدر الفتاوى من مراجع الشيعة، ولا بد أن تقول الدولة الإيرانية بمنتهى الوضوح أنهم لا يسبون الصحابة ولا يستخدمون التقية. يقولون نحن لا نسب ويستخدمون التقية، الذين يقولون عنها التقية ديني ودين آبائي وأجدادي، والتقية عندهم 19 دين وغير ذلك. وبالتالي نحن لا نخاف بل نرفض. فرق بين الخوف والرفض. نحن نرفض المد الشيعي، نحن نرفض أن تحدث هناك بؤر توتر لما تتمسك خلية من خلايا حزب الله هنا في مصر. الدليل على أن هناك مدا شيعيا في مصر؟ لمعلوماتنا أن في تقارب مصري إيراني. ما الدليل أن هناك مد شيعي نشر المذهب الشيعي؟ المد الشيعي ربما إذا لم يكن موجود إلا بشكل قليل عبارة عن بعض الاختراق لبعض الشخصيات التي تتشيع، ثم بالتالي تذهب إلى إيران في بعض الأماكن، ثم تنشر لها أبحاث ويتلقون دعما ماليا على هذه الأبحاث. وقال أحدهم، يعني لو معانا أنا كنت قلت قدامه اسمه، ولكن أنا أتحرج من ذكر الاسم لأنه مش معانا. فقال أحدهم لفظا أنه يأخذ على أبحاثه في إيران من مركز الأبحاث العقائدية، وهو مركز رسمي في إيران، $2000 مقابل البحث الواحد. في بحث من هذه الأبحاث ينتقص من الصحابة لدرجة أنه يتهم بعض الصحابة الذين جلسوا في مجلس الستة الذين رشحهم عمر لكي ينتخبوا من ضمنهم خليفة للمسلمين بأنهم مرتشون. ما قالش مرتشون باللفظ، بل قال أنهم قبضوا ثمن انتخابهم لعثمان رضي الله عنه بأنه كانت لهم ضيعات وكذا وكذا وكذا. هذا اختراق للمجتمع ونشر للتشيع بناء على هذا القول. لما يتبنى فكر هذا الرجل ويعطي له المال على هذه الأبحاث وتنتشر الأبحاث طول الأخرى، فأعتقد أن ده مد شيعي. نحن نرفض هذا الأمر رفضا قاطعا. ولهذا يعني كان رفضكم بناء على هذه المواقف. لا، في بقى يعني لما يجي عليا الأمر بعد كده أقول لحضرتك إيه التفاصيل برضه بتاعة الرفض. طيب الأستاذ عبد العزيز السنواني معنا على الهاتف. أهلا بحضرتك يا أستاذ عبد العزيز. السلام عليكم. عليكم السلام. اللواء أحمد عبد العزيز السنواني، أهلا بحضرتك يا فندم. السلام عليكم يا فندم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله أنا بحيي الأستاذ اللي هو من الطريقة العزمية، وأنا ما كنتش أعتقد إن في طريقة عزمية بهذا الجمال وهذا العمق من الفهم الذي لا يفهمه الضيف الجالس أمامه السلفي الذي على ما يتميز بقصر نظر. شكرا يا فندم، شكرا على ذوق حضرتك العالي قوي. احنا ممكن نوصل وجهة نظرنا يا سيادة اللواء. احنا عندنا علاقات مصالح. هو عامة بس معلش، لابد ان اتحفظ، لابد ان يكون هناك احترام متبادل، والا لا يحدث حوار. بس ممكن يا سيادة لو حضرتك ما سمعتنيش، انا اسف حنين الاتصال، ممكن تسمعني؟ لو حضرتك عايز تنقل وجهة نظرك ارجوك انقلها بدون تجريح. هنستمع الى وجهة نظرك رجاء بلا تجريح حتى لا انهي المكالمة، وانا هبقى زعلان لو نهيت. اتفضل يا فندم. دلوقتي احنا دي علاقات مصالح. امريكا الان من الدفء بين العلاقات بين مصر وايران وبين مصر والسودان. أيوة. احنا بنعمل علاقات اقتصادية سياحية في جميع المجالات اللي الاستاذ بتاع الطريقة العزمية اللي انا نفسي اتعرف عليها، ونفسي ان انتوا تلقوا الضوء على الطريقة ديت. أيوة. لان الراجل دوت بيقول كلام منطقي علمي. دي نمرة واحد. نمرة اتنين، امريكا الان من العلاقات هي واسرائيل، من العلاقات بيننا وبين ايران وبيننا وبين الدول الاخرى زي السودان، لان هيبقى في تكامل اقتصادي على اعلى مستوى وبناء عليه يا سيادة اللواء، وبناء عليه. نمرة اتنين، أيوة. انا عايز اقول لحضرتك كمذيع برجاء ان انت تنتقل الى الشارع وتنقل المشاكل الحياتية اليومية الحادثة وتجاري الاحداث اليومية. ما تقعدش عندك في القناة في الاستوديو
وتقعد تجيب اشكر حضرتك على وجهة النظر دي. نمرة 3 انت اللي انت جبتهم احنا تبع قضاة نادي القضاة. هو حضرتك متنرفز ليه يا ست اللواء؟ انا مش شايف اي جاي يعني اي داعي لان حضرتك تبقى احمد متنرفز. الزند هم اللي يتملكوا القناة. المستشار عبد الله فتحي ده تبع احمد الزند ومعروف مسبقا وجهة نظره. احنا عايزين ناس محايدين. حضرتك انا بعتبرك انت مش محايد، انا بعتبرك ضمن جبهة الانقاذ. تمام. فانا عايز اقول لك انا بشكر حضرتك. المفروض ان انت تنتقل. انت دلوقتي هتقعد ساعتين تتكلم في القناة. انا عايزك تحتك بالجمهور، عايزك تنزل الشارع، عايزك تشوف الحياة اليومية الحياتية المشاكل بتاع المواطن. طيب احنا معانا تقرير من الشارع على موضوع العلاقات المصرية الإيرانية، احنا هنذيعه ونرجع مرة تانية لحضرتك. شكرا ليك يا فندم. نشوف التقرير ونرجع مرة تانية لحضرتك. ايه اللي هيعود على مصر من العلاقات المصرية الإيرانية؟ وبعدين المد الشيعي خايفين منه ليه؟ فما فيش أي مشاكل يعني من عودة العلاقات، لكن في ضوابط. أنا أؤيد عودة العلاقات، ولكن ليس في هذا الوقت، خاصة أن إيران تدعم النظام السوري، لكن فيما عدا ذلك لابد أن يكون هناك علاقات سياسية وعلاقات اقتصادية وعلاقات دبلوماسية. احنا خايفين من العلاقات الإيرانية عشان المد الشيعي. طب المد الشيعي هيأثر في ايه في المسلم؟ وهيأثر ايه في المصري؟ وهيأثر في ايه في اي حاجة؟ الشعب المصري اساسا شعب متمسك بدينه ومتمسك بالسنة، فمش ممكن اي حاجة هتغير عقيدته واسلامه. طالما مش هتضر مصر في حاجة يا مرحب بيها. ارجع لحضرتك يا شيخ عبد الحليم، تعليقك على ما قاله الاستاذ هشام نعم. الحقيقه في عده نقاط بسيطه. طبعا انا بتفق مع الاستاذ هشام ان البناء او الجسد السني قوي ليس ضعيفا يعني، وانه في الاطار العام يعني اذا رجعنا الى القضيه من منظور ديني فالشيعي مسلم والسني مسلم، لكن السياسة أحيانا تلعب دورها في التفريق ما بين الشيعة والسنة. يعني حينما يعقد سنة 1906 مؤتمر في مصر أيام الاحتلال الإنجليزي، وكان رئيس المؤتمر هو صمويل زويمر كبير المنصرين، ويخرج بتوصية واحدة أن الوحدة الإسلامية هي الخطر الأكبر علينا، لذلك يجب أن نعمل على تفرقة هذه الأمة بإثارة الفتن بين الشيعة والسنة. إذن هذا مطلب سياسي لأعدائنا وليس مطلبا دينيا. أنا استمعت من كثير من علماء الدين، هناك فروق ليست تخرج أحد من الإسلام سواء سني أو شيعي. الحقيقة أنا بقول للأستاذ هشام أنه هناك دول الخليج بالكامل لها علاقات مع إيران. يعني الدولة التي بينها وبين إيران مشكلة هي الإمارات العربية المتحدة على الجزر. هل تعلم أن هناك تبادل دبلوماسي بين الإمارات وإيران؟ 500 رجل أعمال إيراني يعملون داخل الإمارات، 35 رحلة طيران أسبوعية بين طهران وبين الإمارات. يعني الخليج، والخليج لم يتشيع، هو ما زال سنيا. إيران فيها 10% سنة. لو هي تريد نشر التشيع كانت تشيع السنة الذين عندها. أنا التقيت بعلماء سنة في إيران وأعرفهم بالاسم ولي صور معهم، ويمكن لو هناك مجال لعرضها. الحقيقة الأستاذ هشام يقول أن إيران ليس فيها ولا مسجد واحد سني، لكن أنا أقول له إيران طهران فيها 12,000 مسجد سني في إيران بمعدل لكل 500 سني مسجد، في حين أن لكل 4,500 شيعي مسجد. يعني هذه القضية، يعني احنا لكي نتكلم لابد ان نتكلم بارقام. وما قيل عن استهداف عرب الاحواز الذين يعني هم يعني اقول لحضرتك يعني مثلا المنطقة الشرقية في السعودية فيها شيعة. يقال ان السنة في السعودية يضطهدون الشيعة، يعني السنة في البحرين يضطهدون الشيعة، او الشيعة في دولة كذا يضطهدون السنة. هذه مشاكل في كل الدول، ليست في اللي اسمها الاقليات. الاقليات، وهي مشاكل موجودة، وحتى في مصر تجد الاقليات تشكو انها مضطهدة. هذه مشكلة في كل مكان في العالم وليس في ايران وحدها. الحقيقة انا بسمع من المسؤولين الايرانيين يقولون ان نحن لا نسعى لنشر التشيع في المجتمعات السنية.
هذا كلام يقولوه. بل أنا سمعت من وزير خارجية إيران علي أكبر صالحي يقول: نحن لا نريد نشر التشيع ولكن ائتوا إلينا أنتم وسننون. هذه كلمة سمعتها بأذني وليست منقولة. لذلك أقول يعني هناك خطاب متعارض من إخوتنا من بعض إخوتنا السلفية أنهم لا يخافون من المد الشيعي وفي نفس الوقت يخافون من المد الشيعي. يعني هذا خطاب فيه ازدواجية. يعني هو ممكن يفسر أنه غيرة على المذهب السني يعني أنا أقول أنه الذي لا يعترف بالإسلام أصلا هم لم يتعرضوا له في الحديث. يعني دي نقطة. النقطة الأخرى التي يتحدثون عنها كثيرا هم يقولون ذلك تقية. الحقيقة أنا بقول إن هذا تألي على الله. الذي يعرف ما في القلوب هو الله. أنت لا تحكم على نوايا الناس ولا تحكم بما في داخل الناس. هو يقول أنا لا أنشر التشيع، أنا أصدقه حتى أتأكد بأدلة ملموسة أنه ينشر التشيع، هنا أحاسبه. لكن حينما ينطق بالكلمة أنا أصدقه وأحذر وأراقبه. فإذا وجدت خلاف ما يقول هنا يكون الوقفة وهنا يكون الحساب. ولن يكون التيار السلفي وحده، سنكون جميعا يدا واحدة. لأنه كما قال أتفق مع الأستاذ هشام أن نشر التشيع في المجتمعات السنية يحدث خللا شديدا في المجتمعات، وكذلك نشر التسنن في المجتمعات الشيعية يحدث خللا في المجتمعات. دع الناس يختارون ما يشاءون من المذاهب ولا تفرض عليهم أحدا وهذا. أنا أقول آخر نقطة، كان في قناة القاهرة والناس كان فيه القائم بالأعمال الإيراني في برنامج وقال نحن أرسلنا عدد من الإخوة السلفية إلى إيران. هو السفير يقول هذا، والتقوا بشخصيات كثيرة في إيران، ومنهم قال التقوا بأحد أعضاء حزب الله وحدثهم عن ما يقوم به حزب الله ضد إسرائيل. فقام السلفي وقبل رأسه وقال إن كان كذلك فنحن كلنا حزب الله، لأن العدو الأساسي للأمة الإسلامية ولا يستطيع طفل رضيع أن يقتنع أن عدوه الأول ليس إسرائيل، لأن هذا تكذيب للقرآن. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. فحينما يأتي إنسان ويقول لي أشد الناس أخطر من اليهود الشيعة، أخطر من اليهود الصوفية، أخطر من اليهود الأشاعرة، هذا كلام لا يدخل في عقل طفل رضيع. القرآن يقول أشد الناس عداوة اليهود والذين أشركوا، ونحن نؤمن بالقرآن ونمشي مع ما قاله الله تبارك وتعالى. فهذا هو يعني مجموع النقاط التي أعلق عليها. يعني إذا الاختلاف عقائدي وليس اختلاف سياسي. فما دخل السياسة بالعقائد؟ أنا دخلت لحضرتك إشكاليتين، إشكالية عقدية وإشكالية سياسية. إشكالية سياسية مع النظام القائم الآن وجذور هذا النظام بدءا من إمامهم الخميني. جميل؟ بمعنى حينما تبدأ دولة بثورة معينة تصفها أنها إسلامية، ثم يظهر علينا رأس هذه الثورة ويقول عن أمريكا الشيطان الأكبر ويقول عن اليهود كذا وكذا، ثم نجد أن هناك علاقات رهيبة جدا ما بين هذا النظام الوليد الذي يدعي ذلك بينه وبين الكيان الصهيوني من جهة وبينه وبين أمريكا، بل كونوا ثالوثا في العلاقات على مستوى التسليح وعلى مستوى السياسة وغيره. والكلام ده مش كلامي، هذا الكلام كلام أول رئيس إيراني الحسن بني صدر في حوار شامل له مع قناة الجزيرة القطرية في سنة 2005. لو حبيت أجيب لحضرتك نصوص، في نصوص موجودة ومعي صورة الحوار. تحب أقرأ لحضرتك جزء منه؟ لا يسير؟ اختصارا بيقول إيه يعني إجمالا؟ طيب. يعني بيقول إجمالا بيسأل حينما أنه تفاجأ بأن هناك صفقة أسلحة بينهم وبين اليهود، بينهم وبين إسرائيل، فاعترض على ذلك فقيل له أن الإمام الخميني هو الذي أمر بذلك. وأيضا سافر أحد أقارب الإمام الخميني في ذلك الوقت ابن أخيه إلى دولة أوروبية وتقابل مع بعض المسؤولين الإسرائيليين أو اليهود، وتقابل أيضا مع الأمريكان، وحدثت تفاهمات وحدثت صفقات، وكان من ضمن من هم مسؤولين عن هذه الصفقات أحمد الخميني ابن الخميني نفسه. ثم من الناحية الأخرى الأستاذ أبو الحسن بني صدر يتكلم عن هذا بتفصيل كبير جدا، وليس هو وحده أيضا، بل هناك كتاب صدر من أحد الإيرانيين المتولي لمركز وطني إيراني أمريكي
هذا الرجل أصدر كتابا اسمه التحالف الغادر، العلاقات السرية بين أمريكا وإسرائيل وإيران. اعتمد فيها على أكثر من 130 مقابلة للدبلوماسيين الإيرانيين والأمريكان والإسرائيليين. أثبت في هذا الكتاب العلاقات السرية بين إسرائيل وإيران وأمريكا من صفقات تسلح وغيرها. يعني لما نيجي عندنا عايز تقول إيه حضرتك؟ عايز أقول حينما أجد نظام وليد يدعي ويقول غير ما هو حقيقته، يعني الاستاذ عبد الحليم بيتكلم يقول ان هو سامع من المسؤولين الايرانيين انهم لا يسبون وانهم منفتحون وانهم كذا وكذا. انا بقول هؤلاء المسؤولون الايرانيون واقولها على مسؤوليتي الكامله يستعملون التقية والكذب في هذه التصريحات. لديهم علاقات مع الامريكان ومع الصهاينه، ثم هم يسبون الصحابه. في عالم الدبلوماسيه بيبقى في قنوات. وبعدين طب ما انت بلدك شخصيا، انا بتكلم على نقطه مهمه، يعني عامله علاقه مباشره، ده عامله سفاره. انا بتكلم على نقطه في غايه الاهميه اللي هي ايه؟ ان انت يعني تقول ما لا تفعل بالظبط. يعني. يقول عكس ما هو موجود. ثم يدعي ايضا ان وفي نقطه خطيره جدا، كل ما تيجي تحصل مثلا اختلاف ما بين اهل السنه والشيعه او اشكاليه معينه يقول لك الصهاينه هم من يريدون. عندهم دائما كل حاجه ارميها على الصهاينه. وجهه نظر حضرتك. بس انا هضطر بس اخرج فصل اعلاني وهرجع مره ثانيه. عن مستمرين في الحوار التقارب السني الشيعي، المشكله وعلامه الاستفهام الابرز ربما على ساحه النقاش، نناقشها بعد هذا الفصل. نرجع مرة ثانية لحضراتكم. ربما احنا يعني لما بنتكلم عن التقارب السني الشيعة والمصري الإيراني إن صح التعبير، واتكلمنا عن الجانب العقائدي من الشيخ عبد الحليم العزمي رئيس تحرير ربما الصحيفة الناطقة بالطريقة العزمية، أو الأستاذ هشام المتحدث باسم الجبهة السلفية. يعني نسينا أن موقف حزب الحرية والعدالة له موقف رسمي وليس موقف عقائدي، موقف دبلوماسي من التقارب مع الجانب الإيراني. رحبوا معايا بالدكتور سعد عمار عضو مجلس الشورى عن حزب الحرية والعدالة، ربما يوضح لنا هذا الموقف. أهلا بك يا دكتور سعد. أهلا وسهلا. دكتور سعد، ربما الجانب السلفي أو عدة تيارات سلفية بترفض التقارب المصري الإيراني لأن هذا الأمر له خطر على البلاد، وكما يقولون خطر يكمن في نشر المذهب الشيعي، التشيع في مصر. رد حضرتك يا فندم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني تحية لك ولضيوفك. أنا في لجنة الشؤون العربية والخارجية والأمن القومي، واستضفنا وزارة الخارجية المصرية في قضية العلاقات المصرية الإيرانية. وأنا أتصور مع وزارة الخارجية إن قضية التشيع ليست متوقفة على وجود علاقات طبيعية، وعدم وجود علاقات طبيعية لا تنفيها. وبالتالي لازم ناخد بالنا ان في وسائل اتصال كثيرة جدا زي الانترنت وزي القنوات الفضائية اللي بتبث الفكرة. وبالتالي القضية ليست قضية ان في وجود علاقات من عدمه. النقطة الثانية، لا ننسى ان الفاطميين حكموا مصر لمدة 200 سنة ولم يعني تتحول مصر الى دولة شيعية، بل ان المسجد الازهر الذي بنوه من اجل المذهب الشيعي هو الذي تحول رمزا للسنة في العالم كله. الشعب المصري لا ياخذ لون معين. ليس معنى ذلك ان ليس هناك خطر من التشيع، نعم هناك بعض الاخطار، ولكن هذه الاخطار لا تمنعها وجود علاقات او لا تنفيها، ولا عدم وجود علاقات يقول ان ما فيش تشيع. طب الرسالة هناك مصالح. نعم هناك مصالح مهمة جدا بين الدولة المصرية والدولة وإيران من ناحية سياسية. يعني يجب أن نعرف أن في 3 دول في العالم ليس لهم علاقات طبيعية مع إيران كاملة: الولايات المتحدة وإسرائيل ومصر. الدول الخليج بالكامل والمملكة العربية السعودية، وهي يعني أساس الدعوة السلفية، تقوم بعلاقات موجود بينها وبين إيران. والإيرانيون يزورون المملكة العربية السعودية في العمرة وفي الحج بشكل منتظم،
فاذا قضيه يجب ان تخرج عن المحور التشيع من عدمه الى الاطار الاوسع، وهو العلاقات بين دولتين كبيرتين في المنطقه، دوله ايران ولها تاثير سياسي موجود واقتصادي، والدولة المصرية التي لها تأثير أيضا سياسي واقتصادي في المنطقة، ولا يجب أن نختصر مسألة العلاقات إلى مسألة التشيع من عدمه. ماذا تقول للتيارات السلفية الرافضة لهذا الأمر؟ أقول يجب أن نضع الأمور في وزنها، هناك وزن نسبي لكل شيء. يجب أن نضع فكرة التشيع بمخاطره بحجمها الطبيعي، ولا تكون مانعا لأن تكون هناك علاقات. يمكن أن يكون هناك ضوابط، لكن لا يجب ان يكون ذلك يعني يمنع العلاقات. وزي ما بقول لحضرتك ان المملكه العربيه السعوديه بتقوم بعلاقات كامله مع كل دول الخليج، مع ايران، حتى دوله البحرين او الامارات اللي في مشاكل بينهم توجد ايضا علاقات كامله مع الدوله الايرانيه. تمام. فيجب ان نضع كل شيء بوزنه النسبي. شكرا لك يا دكتور سعد. دكتور سعد عمور، عضو مجلس الشورى عن حزب الحريه والعداله، شكرا جزيلا لحضرتك، وجهه نظرك وضحت. الشيخ عبد الحليم ربما كان ليه تعليق على موضوع معلش قبل ما انا ما كملتش كلامي، بس في عده نقاط. مش حضرتك انت اتكلمت على ان هم بيتحدثوا بما لا يقولوا فيما يتعلق يعني باسرائيل. استاذ عبد الحليم عرض اكتر من نقطه، انا ما خدتش الا دقيقه بس وانت خرجت فاصل، فانا عايز بس اكمل الكلام بتاعي. يعني هو الاستاذ عبد الحليم بيتكلم نقطه، في نقطه برضه نقطه اتفاق. نقطة اتفاق ألا وهي أن طرح أخطر من اليهود والنصارى إحنا ما بنقبلش بهذا الطرح. ليه؟ لأن كما يقال في الأدلة وكذا اللي ذكر الأستاذ حليم جزء منها، ولكن في شأن تاني أيضا، في شأن سياسي يدخل في هذا الأمر، أن إحنا بيحاولوا يخلونا نتخلى عن طرحنا بعداوتنا مع اليهود وغيره، أو نتجه إلى عداوة. نعم، من يسب ومن يفعل ومن يعمل، نعم في بعض العداوة، ولكن العداوة الأكبر مع أهل الملل الخارجة عن الإسلام، ومع من يعادون وينشرون العداء ويحاولون أن نكون تابعين له. ده طرح موجود. النقطة اللي بعد كده، في فروق بين السنة والشيعة. بعض مذاهب الشيعة، في مذهب الزيدي ده قريب جدا من أهل السنة، ولكن المذهب الاثنى عشر اللي بتدين به إيران وحزب الله، هناك اختلاف في الأصول يصل إلى حد اختلاف في الأصول الكلية، زي مسألة تحريف القرآن. هم يؤمنون بمسألة تحريف القرآن، وعندهم كتاب اسمه إثبات تحريف كتاب رب الأرباب. تمام. فطبعا هذا أو اسمه فصل الخطاب في إثبات تحريف كتاب رب الأرباب، وهذا كتاب من المتأخرين وليس من المتقدمين. النقطة الثانية بس معلش، علاقة ده بالسياسة يعني. أنا خد بالك، أنا كلمت في جانبين، جانب العقائدي وجانب السياسي. والجانب السياسي أنا متفق تماما ان دول الخليج وغيرها بتعمل علاقات، ومصر بتعمل علاقات، وكان في علاقات قبل كده، بس أنا بقول نعرف المخالف ونعرف ما هو ومن هو. فلازم أعرف الناحية العقائدية. أنا الأستاذ حليم بيقول ما فيش حد بيسب، ما فيش حد بيعمل. المال لما دلوقتي يطلع الخميني ويقول أن طلحة وعائشة والزبير، يعني معلش أنا آسف جدا في اللفظ، أسوأ أو أخبث من الكلاب والخنازير بنص كلامه، وإن كانوا أخبث من الكلاب والخنازير. بيقول كعائشة والزبير وطلحة ومعاوية أشباههم، وبيقول في السطر اللي بعده وإن كانوا أخبث من بيثبت إن هم يعني عندهم طهارة. أيوه، يتكلم بذلك في أحد كتبه. في كتاب تاني أيضا بيحاول إن هو يستدل على الإمامة وكذا بإثبات حديث معين في موضع يحب في الإثبات، ويكذب نفس الحديث في موضع تاني لما بيحب يستدل على عدم صحة ولاية سيدنا أبو بكر. الحاجة الثالثة، الإمام الخميني في كتابه الحكومة الإسلامية عنده دعاء بيكرره ليل نهار: اللهم لعن صنمي قريش وجبتيهما وطاغوتيهما وابنتيهما، بيحددهم أبو بكر وعمر وابنتيهما عائشة وحفصة. هذا الكلام ثابت. ثم على الناحية السياسية مفيش نشر المذهب التشيعي، لا فيه. دي ليبيا حضرتك بيشكي مفتي ليبيا الشيخ صادق الغرياني، يقول أنهم كشفوا عن متابعات لحركات وأنشطة من الشيعة، ويقول بنص كلامه: قد تمت ملاحظة نشاطات مشبوهة ومشينة من قبل إيران والإيرانيين داخل ليبيا، حيث يتم نشر الكتب والكتيبات وإقامة المعارض ودعوات مستمرة للتشيع. هنا في مصر عندنا، أنا قلت لحضرتك وذكرت مثل من أحد المتشيعين اللي بيسموهم المستبصرين، يصل لمرحلة دعم كتبه وكتيباته التي يسب فيها الصحابة وينتقص من أقدارهم. على الناحية السياسية أيضا، لما نيجي نشوف إن دلوقتي نائب الرئيس الإيراني أبطحي، ودي وكالة أنباء شيعية وليست سنية، وأنا كنت متابع الخبر ده عامة من أياميها: لولا إيران لما سقطت كابول وبغداد. من الذي ساعد الأمريكان في إسقاط كابول وبغداد؟ أحمد النجاد يعترف بذلك، وأبطحي نائبه يعترف، بل يقول بعد ذلك: نحن نلوم الأمريكان على أنهم لم يكافئونا
على مثل هذا الأمر. على الناحية الأخرى نجد أن في المنطقة الشرقية في المملكة العربية السعودية الشيخ حسن الصفار وغيره من ولكن يعني المتشيعة فيه هم كوفئوا يعني بتمثيل الشيعة بشكل أكبر في الحكومة يعني. لا ده مش كوفئوا بس، ده هو عايز أكتر، بل كوفئوا بأن الاحتلال الأمريكي كان صدام سنيا ثم أصبح الشيعة في الصدارة في العراق. الاحتلال الأمريكي الاحتلال العراقي واحتلال مزدوج، احتلال إيراني عن طريق الترانسفير الذي حصل بشكل كبير جدا لعدد كبير من الشيعة الإيرانيين، ووجود مراجع شيعية كبرى إيرانية مستقرة في العراق مثل السيستاني وغيره من المراجع. وهناك أيضا تفرقة عنصرية، في إشكالية سياسية عند الشيعة الروافض، مسألة الإشكالية العنصرية، هم عندهم قومية فارسية بيحاولوا أن هم ينشروها حتى أنهم يضطهدون بعض الشيعة العرب، مش يضطهدوا كمان أهل السنة. ونقطة المساجد الكثيرة اللي موجودة هناك، أنا بقول لحضرتك أجزم تماما أن طهران لا يوجد بها مسجد سني واحد على الرغم من وجود 54 كنيس. على المستوى السياسي هم يقولون ما لا يفعلون، يسبون في صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، معتقدهم يعتقدون بالإمامة، يعتقدون أنهم لابد أن ينشروا التشيع. كان هنا خلية من حزب الله تم القبض عليها قبل 25 يناير. لماذا يفعلون ذلك؟ في المنطقة الشرقية في السعودية هناك أيضا توترات بسبب الشيعة الموجودين هناك، على الرغم من أنهم كامل الحرية لهم. في البحرين الثورة طائفية بامتياز للأسف. هذا النظام القمعي الإيراني السياسي الموجود حاليا يمد آلة القمع السورية بكل ما تحتاجه من عتاد ومن سلاح حتى تقمع شعبها، وبالتالي نحن على خلاف كبير مع هذا النظام القائم الآن، كما نحن مع خلاف مع روسيا ومع الصين التي تمد هذا النظام على المستوى السياسي. وماذا تقول لحزب الحرية والعدالة كما وجه لكم رسالة؟ أنا ألوم الدكتور مرسي على أنه في هذا التوقيت فتح هذا الباب. إحنا كنا بنقول قبل كده حتى قبل أن تسافر أنت دكتور مرسي إلى إيران لابد أن تضع حدودا للعلاقة بينك وبين النظام الإيراني الحالي، لأن هذا النظام زي ما قلت لحضرتك وذكرت القمع وهو ثم نشر التشيع ومكافأة من يسبون الصحابة ب$2000 أو أكثر أو كذا، ومساعدة آلة القمع السورية، كل هذا الأمور مر عليها. بل إن حزب الله نفسه، حزب الله نحن كنا مع يعني مش مع حزب الله نفسه، مع المسلمين الذين يحاربون الكيان الصهيوني في 2006، ولكن للأسف لما يخرج صبحي الطفيلي الأمين السابق العام لحزب الله ويخرج ويقول أن حزب الله وده شيعي 12 هو صمام أمان للكيان الصهيوني في الجنوب اللبناني، وأن حزب الله قبض على 4 من المقاومة السنية الفلسطينية وسلمهم بنفسه إلى جيش الاحتلال الصهيوني، يقول ذلك ولم نجد أحد يرد عليه. حينما أنا لا أتمنى الموت لأحد، ولكن حينما يكون الكيان الصهيوني على مرأى ومسمع منه حسن نصر الله يطلع في القنوات الفضائية في المنار أو يطلع على الهواء مباشرة ويدعوا العداوة. بص يا سيدي الفاضل، العداوة ليست عداوة أيديولوجية، بل هي عداوة زي ما بيقولوا جيو استراتيجية على حسب المكاسب. احنا نحتل ايه وانتوا تحتلوا ايه، وبالتالي لما يكون كل الكلام ده وفي الاخر يتقتل رفيق الحريري ويتقتل فلان وعلان وما نسمعش ان حد من المسؤولين بتوع حزب الله الا عماد مغنية اللي اتقتل، وكانت هناك تحقيقات تثبت انه صفي من جانب بعض الاطراف الشيعيه. عبد المجيد الخوئي كان له ابن مرجع دخل على الامه بس النقطه الاخيره دخل النجف في مرقد الامام علي على ظهر الدبابات الامريكيه، قتل، ومن قتله الشيعه بنص تحقيقات الامريكان والشيعه في العراق. يعني ارجوك حدثني عن السياسه. ماشي معاك. لا تحدثني عن العقائد. تمام. اتحدث هنا عن العراق واتحدث هنا عن لبنان. ضيفي الكريم ربما يعني استطرد في قوله بأنهم سبب المشاكل الرئيسية، وأن دخولهم إذا حدث في مصر سيحدث ما لا يحمد عقباه في ليبيا. نعم. حدثني عن السياسة، لا تحدثني عن العقائد، حتى دي مش قناة دينية، احنا بنتكلم في السياسة. تمام. هو الأستاذ هشام قال إنه في علاقات دبلوماسية أو علاقات تبادلية سرية ما بين إيران والولايات المتحدة الأمريكية في هذا الكلام يعني. تمام. طيب أنا بقول له وإيه اللي يضر؟ حتى لو يعني هو المعروف ان ما فيش علاقات، لكن حتى لو كانت في علاقات، طب ما النظام السابق في مصر والحالي له علاقات مع الولايات المتحده ومع اسرائيل. هذه واحده. ايه المشكله يعني؟ تمام. يعني انت بتلوم على الناس اللي انت بتعمله في بلدك. فيما يتعلق بليبيا، هو قال ان المفتي الديار الليبيه اكد ان هناك مشاكل. مفتي الديار الليبيه له توجه وهابي، الفكر الوهابي اللي هو بيسمي نفسه الان السلفي يعني، وهو نفس الافكار من المتعصبين في بلدنا
يعني مش اللي زي الاستاذ هشام. الاستاذ هشام راجل متفتح يعني. لا انا على فكره متعصب. انا بالمنطق اللي حضرتك بتقول عليه انا وهابي، بالمنطق اللي حضرتك بتقول عليه ليه؟ لان انا سلفي وانت حضرتك بتصفوا جميع احنا كلنا سلفيه ان هم وهابيين. احنا سلفيه اذا كان السلف الانتماء للصحابه فاحنا كلنا سلفيه. لكن انا بقول لك المفتي اللي في ليبيا انا لا اثق في حديثه ولا في كلامه لانه له توجهات وله خلفيات بينطلق منها، فده كلام انا مش هعول عليه كثير. طب وما حدث في العراق؟ العراق النسبة الكبرى للسكان شيعة وليست سنة، فشيء طبيعي أنه حينما يطرح الأمر للشعب العراقي سيأتي بحكومة شيعية. طب معلش المساعدة في إسقاط بغداد بس معلش أنا ما قطعتهاش ولا مرة. أكمل بس النقطة دي معلش رد عليها فيها بعد بقول بعد ما أخلص بس. فشيء طبيعي لما أنا هلجأ للشعب هيختار هيجي الشيعة، ده شيء طبيعي لأن هم النسبة الأكبر من السكان، فده ما فيش مشكلة. الحاجة الثانية أنا عايز أتساءل الروايات التي قالت أو أكدت أنهم ساعدوا قوات الاحتلال الأمريكي. هذه اللي عنده دليل يقدمه للإطاحة بنظام صدام. لا اللي عنده دليل يقدمه، ما فيش مشكلة. أنا قلت دليلين. الحاجة اللي أنا مستغرب لها الإخوة السلفية تعاونوا مع الإخوان المسلمين في الفترة الأخيرة وكانوا حلفاء كويس في الانتخابات وفي مجلس الشعب وكانوا حلفاء والتيار الإسلامي وكل واحد. النهارده انا بسمع لما بدات في علاقات ايرانيه عملها الاخوان المسلمين، التيار السلفي وقف لهذا الامر. النهارده الشيخ ياسر برهامي في جريده الوطن اليوم بيقول الاخوان قريبون من الشيعه وينتقدون عثمان ومعاويه وابن العاص. طب يا شيخ ياسر اما انت اتفقت مع الاخوان انت كنت عارف ان هم بينتقدوا الصحابه ولا ما تعرفش؟ طب ليه حطيت ايدك في ايد الاخوان اللي بينتقدوا الصحابه اولا؟ تمام. والنهارده انت مش عاوز تحط ايدك في ايد ايران اللي بتقول انها بتنتقد الصحابه. طيب انتوا كسلفيه، لا ده في نقطه مهمه، باقي دقائق قليله والله في نقطه مهمه. انتوا كسلفيه بتقولوا ان مرجعيتكم في الحديث هو الشيخ ناصر الدين الالباني. انا بقول لحضرتك ارجع لسلسله الاحاديث الصحيحه، اكتب الكلام ده عند حضرتك للشيخ الالباني جزء 4 صفحة 530 الطبعة 3 حديث رقم 1904 ابن الألباني بيقول يجوز الزنا على زوجات الأنبياء. قولوا لنا هتقولوا إيه للشيخ الألباني؟ وهذا ما حدا بتلميذه. ده حديث، ده بقول ان ده حديث؟ بيقول لا بيشرح، هو في الحديث ده هو بيعلق بيقول يجوز الزنا يا جماعه في مشاكل اللي رد عليه الشيخ محمد نسيب الرفاعي. قول شرح الحديث كله. لا معلش قول الكلمه كلها. ارجع للكلام ده شوف انتوا هتقولوا ايه للشيخ. بعد اذن حضرتك بعد احنا اتفقنا عشان انا فاضل لي بالظبط دقيقتين بالظبط. طيب من الناحيه السياسيه، من الناحيه السياسيه نقطه واحده، من الناحيه السياسيه، من الناحيه السياسيه لو كانوا الشيعة كفار ليه بتسمحوا لهم يدخلوا مكة والمدينة؟ لأن دي بلاد محرمة على الكفار. إذا اديتوا لهم تأشيرة دخول لمكة والمدينة فده اعتراف منكم بأنهم مسلمين، فليه بتكفروه؟ الإجابة أخيرا سريعا. طيب سريعا في نقط تلغرافية. أولا لم نقل أن الشيعة كفار قولا واحدا. لا في ناس بتكفرهم. أنا بس أكمل. مش هو بقى. لم نقل أن الشيعة كفار، بل ذكرنا أن هناك الشيعة يفترقون إلى حوالي 70 شعبة أو فرقة، منهم الاثنى عشرية أخطرهم. من يقول لا مش أخطرهم على فكرة، النصيرية من أخطرهم، اللي هم الإسماعيلية من أخطرهم، لأن هؤلاء يتجهون إلى تأليه بعض الأشخاص زي تأليه الحاكم بأمر الله وتأليه الإمام علي، فبالتالي هؤلاء كفار قولا واحدا. أما الشيعة الاثنى عشرية فيهم تفصيل، من يقول فيهم بتحريف القرآن وبالعقائد المخالفة لأصول أهل السنة والجماعة يحكم عليه بالكفر. أما عوام الشيعة على الأقل جميع عوام الشيعة نقول أنهم مبتدعة وليسوا بكفار، فلم نعمم التكفير على الشيعة. ده رقم واحد. رقم اثنين، ومين اللي قال ان احنا ما بنرفضش العلاقات النظام السابق والخطاب الذي ارسله الدكتور مرسي في النظام الحالي للكيان الصهيوني؟ بل نحن نرفض العلاقات وتطبيع العلاقات مع الكيان الصهيوني قولا واحدا. ماذا فعلتم؟ ومن يقول غير ذلك في سبيل الفضل نحن احتججنا أكثر من مرة، وذهبنا عند السفارة اليهودية، وذهبنا وكان صوتنا عالي جدا وفي جميع وسائل الإعلام، ووجهناها رسالة للدكتور مرسي في غاية الوضوح. كلام الشيخ ياسر برهامي أنا لا أثق في جريدة الوطن، ولا كان ينبغي الاتصال به لمعرفة رأيه وكلامه في هذا الأمر. أنا مش هقدر أرد. إحنا لنا خبرة مع جريدة الوطن قبل كده ومقاطعينها في الجبهة السلفية لأنها نشرت عنا كذبا. رقم 3 مفتي ليبيا، نقطة بقى أن هو وهابي أو كذا، دائما ما نسمع من الشيعة كلمتين:
ان احنا دايما لما يتكلموا على اهل السنه او السلفيين، اما ان هم يقولوا ان كلامنا او موقفنا بسبب التحالف مع الصهاينه او عشان ان احنا بننفذ اجنده الصهاينه او غيره، او اللي احنا وهابيين. ماشي يا سيدي، خلينا وهابيين. انا مش شيعي على فكره، انا بكلمك كسني. انا بكلمك كسني. الطريقه العزميه من الطرق الصوفيه التي اختلفت مع طرق صوفيه اخرى، ومشايخ الطرق الصوفيه يعني برزوا ببيانات في الفتره الاخيره يرفضون التقارب مع الشيعه. ويشوف حضرتك البيان من الشيخ القصبي. ثم ان الطريقه العزميه اقرب الطرق الصوفيه للشيعه هنا في مصر. لا هذا الكلام انا برفضه. جريده الاسلام الوطني كذلك. العراق ليس انا من ساعتها بحترم كلامك، لكن انت كده بدات تخش في خط. لا بدات تخش في خط خطا. نقطتين هذا كلام نقطتين اخيرتين في نص دقيقه. انا عندي برنامج نقطتين اخيرتين في نص دقيقه. انا بشكر حضرتك دائما. لا معلش، نقطتين اخيرتين في نص دقيقه. انا بشكر حضرتك يا استاذ اجتزاء كلام الشيخ الالباني، لك ان ترد في بحث جريمه. العلاقه بين السلفيين، ارجع للي انا قلته ورد عليه. ارجع عليه ورد عليه. العلاقه بين السلفيين والاخوان تتاثر في هذه الالباني مش معصوم يا استاذ هشام، ممكن يخطئ. بنقاط السياسه، ونرفض جميع جرائم النظام الايراني الحالي في دول العالم فيما يسمى بالتقارب السني الشيعي. شكرا لكم، تصبحوا على خير.